لا تنسوا الاشتراك ليصلكم كل جديد، وجزاكم الله خيرا. لا تنسوا الاشتراك ليصلكم كل جديد، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما معكم أخوكم عبد العالي السيف، قناته على اليوتيوب، قناة هاوي الطيور، سواء من الكناري أو من الحسون أو من البيروكي أو البادجي. ودائما معكم مع هذه الزوجة من البيروش المعروفة بالبادجي. فها هم الأبناء الثلاث ما شاء الله، بدأنا يكبرن ما شاء الله وفي صحة جيدة، مع أن والدتهم قد توفيت. فعندما كنت في صدد انتظار الأم أن تضع البيض فإذا بها تموت. فالحمد لله على كل حال. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها، هذا ما يسعنا أن نقول. لكن الأب ها هو يقوم بدور الأم ولله الحمد، فهو يطعمهم منذ تقريبا 3 أيام وهم الحمد لله في صحة جيدة، فلا داعي للخوف. ها هم كبرنا ولله الحمد. حتى الصغير ولله الحمد كنت خائفا عليه من الضياع، ولكن الحمد لله في صحة جيدة، فحتى هو يأكل. فوضعت لهم بعض المأكولات في القعر من القفص لعلهم يتعلمن يأكلن لوحدهم، حتى أتيه بأنثى أخرى إن شاء الله بإذن الله. فدائما أحببت أن أطلعكم على أي شيء سواء كان صغيرا أو كبيرا، فأنتم كالعائلة ولله الحمد، فنحسبكم كذلك والله حسبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما معكم أخوكم عبد العالي السيف في قناة. فهذا ما أحببت أن أقوله للأحباء الذين يتابعوننا على قناتنا على اليوتيوب. فمن اشترك معنا جزاه الله خيرا، ومن لم يشترك جزاه الله خيرا أيضا، فهذا فضلا منكم وليس لنا سلطة على أحد. فلا يسعنا إلا أن نقول لكم إن اشتركتم معنا جزاكم الله خيرا، وإن لم تشاركوا فجزاكم الله خيرا. وهذا طائر آخر من البادجي كذلك، لكنه ذكر. حبذا لو كان أنثى، كنت قد وضعته مع ذاك الذكر، ولكن حتى هو ذكر لكنه مربي على الآخرين، فإنه يأكل من اليد.
فهو لا يخاف ولله الحمد. فأدعه في المنزل فلا يخرج